السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم عدة وصفات ديال الكحة اولا ديال هذا المرض اللي كاين دابا، اللي كلشي فيه الكحة، كلشي فيه السخفة، كلشي عظامو ضارينو، كلشي راسو ضارو، كلشي سخانة وكلشي هادشي كيتعالج. ولكن الكحة كتبقى لاصقة، كتعيي ما تعالجي فيها، ما كتبغيش تمشي. فاليوم ان شاء الله قررت نجمع لكم عدة وصفات في فيديو واحد، لانه ما يمكن ليش كل مره نصور وصفه بوحديتها، يعني داكشي غيدي الوقت والناس محتاجين الوصفات حاليا ومحتاجين الوصفات انهم يستعملوهم دابا. ففي هذا الفيديو ان شاء الله غنعطيكم عده وصفات ديال الكحه، يعني في فيديو واحد غنعطي مجموعه ديال الوصفات ديال الكحه على حسب كل واحد، هو كل واحد شنو يقدر ياكل وشنو ما يقدرش ياكل، شنو الوصفه اللي يقدر يدير وشنو الوصفه اللي ما يقدرش يدير. نبداو باول وصفه اللي الفعاليه ديالها كبيره كبيره بزاف، وصفه غزاله وغنيه عن التعريف، اللي هي ديال الثومه والشريحه. هذه معروفه، الفيديو ديالها كنت انا دايره في قناه العام الفايت، حطيته في القناه، اللي فيها الشريحه. كتاخدي الشريحه البلديه، كتغسليها، كتنقيها، كتحليها من الوسط، كديري فيها ضريس ديال الثومه الحمراء، وكتسدي عليها وكتستيها في الكسكاس، كديري في البرمه شويه الماء مع شويه الحامض، وكتحطي الكسكاس وكتغطيه بالغطايه ديالو، كتخليهم حتى يفوروا حتى ديك الشريحه طيب والثومه تولي بحال الزبده. تهزيها تستفيها واحد القرعه ديال الزاجه تكون ناشفه ما فيهاش نهائيا الماء، تستفي فيها ديك الشريحه كلها، وتكبي عليها زيت البلديه، وديري عليها معلقه ديال العسل الحر ومعلقه ديال الزعتر ومعلقه ديال سكنجبير خضر محكوك. حكي جيبي العود ديال السكنجبير، نقيه مزيان وغسليه وحكيه حتى هو معلقه ديال السكنجبير، وسدي عليهم قرعه وحركيهم. الا كنتي نتيا مزروبه بهم، يعني ما يعني وليداتك مرض ولا نتيا مريضه ما عندكش الوقت فين تخلي توجد هذيك يعني واحد 3 ايام ولا 4 ايام، كتاخدي القرعه كديري واحد يعني شي كسرونه ولا قاميله تسخن، وتحطي فيها ديك القرعه، يسخن داك الزيت على ديك الشريحه، يطلق داك الثومه الفوائد ديالها والشريحه وداك الشيء في داك الزيت، وموراها حركي مزيان هكا وعطي للدراري الزيت. والناس الكبار فين ما الا فيهم الكحه الصباح يهزوا شريحه بالثومه ديالها وياكلوها في الغداء عاوتاني هكاك، وفي الليل ملي يبغيو ينعسوا هكاك لمده 3 ايام الكحه كتمشي. والوصفه الثانيه اللي هي حتى هي ديجا حطاها في القناه ديالي، وصفه غزاله، اللي هي العسل ديال الليمون اولا ديال الزعتر، ومعلقه صغيره ديال حب رشاد، ومعلقه صغيره ديال الشانوج اولا الحبه السوداء، وضريس ديال الثومه، وسكنجبير يعني جديد يلا محكوك، ماشي خضر ولكن يابس، ولكن يكون يلا محكوك. كتاخدي داك حب رشاد والحبه السوداء، كتسخنيهم، كتدقيهم، وكتلوحيهم في قريعه ديال الزاج ثاني تكون ناشفه نقيه، وتكبي عليهم، تحكي عليهم داك الضريس ديال الثومه، وتحكي عليهم السكنجبير الا عندك عود تحكيهم في الدار احسن، وموراهم كبي عليهم العسل ديال النحل اللي يكون ديال الليمون اولا ديال الزعتر، وحركيهم تاني وخليهم واحد يوم ولا 3 ايام. الا كانوا وليدات عاوتاني مرادين ولا كنديروا نفس الطريقه ديال الشريحه، كنديروا شي كسرونه ولا شي قاميله، كنديروا فيها الماء وكنحطوا فيها داك العسل حتى كيبان لنا داب ودوك المكونات كلهم رخاو فيه المذاق ديالهم والريحه ديالهم، ونستعملوهم. هاد الوصفه كتستعملها تاني الصباح وبالليل. الدراري الصغار الراس ديال المعلقه الصباح والراس ديال المعلقه في الليل، الناس الكبار نص معلقه الصباح ونص معلقه في الليل لا غينعسوا. هذه الوصفه الثانيه. الوصفه الثالثه اللي هي ديال الحامضه. كتشدي حامضه او سيترونه او الليمون، ماشي الليمون اللي كناكلو يعني الحامض، كتشدي حامضه كتخويها من الداخل كلها، داكشي اللي خويتي منها كتهزي منه معلقه كترجيها لديك الحامضه. من الحامضه الاحسن تكون كبيره شويه باش وما تفيضش لك فوق الفورنو، حيت هي كيضاعف الحجم ديالها. كتاخدي ديك الحامضه كتحطيها على عافيه مهيله، وكتخوي فيها معلقه ديال العسل ديال النحل، وكتحكي فيها جفصوص ديال الثومه، كتخليها حتى كيبان لك داك الحامض كيغلي والعسل داب والثومه طابت وسط داك الحامض والعسل، وطفي عليها وغطيها بالغطيه ديالها حتى تبي تنعسي في الليل. واشربي معلقه كبيره اولا الوليدات الصغار طاهم عطيهم معلقه كبيره، راه ما خافوا فيها والو. وبالنسبه ملي كتعود كطيب راه كتفيض ديري هداك شي كاس وشي معلقه، وعودي نقصي منها وخوي في داك الكاس، نقصي منها وخوي في داك الكاس، تبقى الكميه اللي غتبقى طيب وما تفيضش لك فوق الفورنو.
وفاش في الليل تعطي مثلا ولاد صغار ولا نتيا ولا تشربي ديك المعلقه ولا تعطي وليدات يشربوا منها، داكشي اللي بقى في الكاس رجعيه لديك الحامضه وسديها الميه ديالها ودخليها للثلاجه حتى الغد وعاودي سخنيها وعاودي يشربوا منها لمده 3 ايام، وان شاء الله غتحيد الكحه باذن الله. ونمشيو للوصفه باذن الله اللي هي ديال اللفت البلدي، داك اللفت الصفر المحفور اولا اللفت الاحمر اللي على ما اظن كيقولوا ليه الفجل. كناخدو هذاك اللفت كنغسلوه كنقوه مزيان، دوك العويدات الخضرين ديالها كتحيديهم، كتحيدي لها هي الراس ديالها الفوقاني باش ديك الغطايه ديالها كتحيديها وكتحفريه من الداخل، كترديه بحال شي كاس كتحفريه، وداكشي اللي حيدتي منه كتحكيه في حكاكه اولا كطحنيه وكترجعيه نيت ليه، وكتضيفي عليه معلقه ديال العسل اولا معلقه ديال سنيده، وكديري حتى هو على نار غير يسخن يدفى داك العسل وداك اللفتي طلق الماء ديالو، وغطيه بالغطيه ديالو وخليه حتى تبغي تنعسي اولا تيبغيو ينعسوا الوليدات، ويعطيهم القدر اللي يقدروا يشربوا لك عطيه ليهم، ولا انت قد اللي قدرتي تشربيه شربيه، يعني ما كيكون بنين وفي نفس الوقت زوين بزاف. الكحه وصفه كيتعجب الوليدات وما كتعيفهمش وكيشربوها بخاطرهم، وفي نفس الوقت زوينه تبعيها لمده 3 ايام حتى هي. في الليل ملي تبغي تنعسي شربيه، والصباح ملي تفيقي من النعاس شربيها، زوينه بزاف الكحه وفي نفس الوقت بنينه وما كتعيفش وما كتمليش منها. هذه هي الوصفه الرابعه، ونمشيو للوصفه الخامسه باذن الله. نحتاجو فيها ليمون كريمانتي اولا شنو كيقولها هذاك الليمون، مشات لي السميه ديالو، الليمون اللي القشره ديالو حمراء بزاف وفيه الريحه ديال الحامض، فيه الريحه ديال الحامض وكيكون حامض. المهم كريمانتي اولا هذاك كتاخديهم كديريهم في كاسرونه، كتنقصي لهم العافيه وكتمعسي، كتحيدي لها القشره ديالها، كتلوحي غير الليمونه يعني تفرقيها هكا وتبقاي تمعسي فيها. من موراها زيديها معلقه ديال زيت الزيتون وزيديها معلقه ديال العسل، الا ما عندك العسل ديري معلقه ديال سنيده اولا 2 معالق ديال سنيده الا كانت الليمونه حامضه، وبقاي معسي حتى يولي بحال الكونفيتير، ودوزيه من الصفايه عصريه، وداك العصير عطيه لولادك في الليل ملي يبغيو ينعسوا اولا الناس الكبار ملي يبغيو ينعسوا. هذه هي الوصفه الخامسه. الوصفه السادسه اللي هي ديال البصله، كتاخدي البصله كتحكيها، البصله الحمراء ماشي البصله ديال الحريف اللي كاينه دابا، كتاخدي البصله الحمراء كتحكيها في الحكاكه الرقيقه تطلق الماء ديالها كله، كتزيدي عليها معلقه ديال العسل، وكديري عاوتاني كتاخدي كسرونه تخوي فيها داك الماء ديال البصله وداك العسل وترديهم غير يدفاو وتحيديهم وتشربيهم في الليل ملي تبغي تنعسي، اولا الدراري الصغار تعطيهم معلقه كبيره في الليل ملي يبغيو ينعسوا، راه زوينه بزاف. حتى هي الكحه والحلاقم، هذه الكحه والحلاقم. الوصفه السادسه ولا السابعه ما عرفتش فين وصلت بالضبط. المهم الوصفه الاخيره اللي هي ديال الحليب وحب رشاد والخزامه وبصفار بيضه بلديه حتى هي دايرها في القناه، هذه كتخوي الصدر، يعني الكحه همدات وبغيتي تخوي الدراري صدرهم كتحسبيهم كيحرحر، كديري لهم الحليب كتفيضيه، وقبل ما تفيضيه كديري الحليب كديري معلقه صغيره ديال حب رشاد ومعلقه صغيره ديال الخزامه ومعلقه صافي، وكتفيضيهم حتى كيفيضوا، عاد كتضيفي لهم معلقه ديال العسل ديال النحل، وكتضيفي لهم صفار بيضه بلديه وتطربيها مزيان معاهم وتعطي الوليدات تشربوا لمده 3 ايام حتى كتنقي لهم الصدر ديالهم زوينه بزاف. وبالنسبه للوليدات اللي انت متاكده بلي ضربهم البرد يعني دوشتي ليهم ومرضوا اولا خرجتيهم من لبسهم والو ومرضوا، ولا الناس الكبار متاكده بلي البرد اللي ضاربهم، الطريقه اللي تديري لهم كما قلتها ديجا قبل، انا كتبخري بالخزامه وامروت تبخري بها الشخص المريض، او الا كان هذاك الشخص ما كيستحملش ريحه الدخان ولا البخار، كتاخدي واحد الحجره كتجيبها مزنقه تكون يعني حجره تكون ملسه، ماشي الحجره ديال الطراب، الحجره الملسه كنقولها حنا الصم، كتاخديها وكتجيبيها كتسخنيها فوق البوطه مزيان حتى تسخن مزيان، وكتاخدي شي فوطه ولا شي تويه يكون ما رقيق ما غليظ، وبداي تكسي بها الصدر ديال الشخص المريض وضلوعه وظهره من اللور وصدرو مزيان
وصدروا مزيان مزيان كما قلت لكم، وضلوعوا مزيان وظهروا مزيان تيسخن ديال المعقول. كركميه بشي فوطه اولا شي حاجه دوريها عليه يعني يدفى مزيان وتغطى بالمنطه. ويجي واحد الوصفه من هاد الوصفات اللي انا قلت لك يعني اللي حبات خاطرو اللي كتجي ليه مع اللي كتبان لك انت مناسبه ليه. تبعيها 3 ايام وان شاء الله انا اكيده ان الكحه غتمشي، والشخص اللي دار داك العلاج غيبرا، حيت الوصفات اللي عطيتكم وصفات اللي انا شخصيا كنستعملهم والناس اللي محيطين بيا كلهم كيستعملوهم، وان شاء الله تجربوهم وتردوا لي الاخبار. والسلام عليكم، والله يجيب لكم الشفاء جميعا وليداتكم ويحفظكم جميعا يا ربي. الا استفدتوا من الفيديو ديروا جيم الفيديو وبارطاجيوه مع الناس اللي مراد، واشتركوا في القناه لا باقي ما مشتركين باش يوصلكم كل جديد.